بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم الله الإخوة الأعزاء خدام الحسين خطباء ووكلاء ومنسقي حسينيات. تشرفنا هذه الليلة بحضور ثلة من خدام الحسين، شكر الله مساعيهم وجزاهم الله خير الجزاء، ومن أهمهم سماحة الشيخ عباس المطلق. حياك الله يا شيخ. الله يحييك عزيزي. واحنا تعطينا طرفة من طرفك اللطيفة أو معجزة من المعاجز اللي حصلت في خدمة الحسين سلام الله عليه. تفضل. وعليكم السلام جميعا. أتصور قبل 3 سنوات كنا بالمدينة، الله يبلغنا وإياكم الوصول عند رسول الله وأهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. فكانت عندي زوجتي كان عندها حصى في المرارة إلى حد وصلت إنها انفجرت المرارة. يا علي يا علي. فسوالها عملية وكانت عمليتها جدا جدا خطرة، وطلعوها من العملية إلى العناية. لا إله إلا الله. فبقت في العناية تقريبا 3 أيام 4 أيام 5 أيام على حسب ما أتذكر، يمكن 5 أيام تقريبا. فصرت في حال لا يرثى يعني، وما غير أنا وزوجتي والوضع اللي صرت فيه. فجت ليلة الجمعة وكان أيام الرسول صلى الله عليه وآله في صفر. في صفر. كان عندنا مجلس يقرون فيه على النبي صلى الله عليه وآله، وفاة النبي، استشهاد النبي صلى الله عليه وآله. فجاء في فكري وكلمت صاحب الماتم، قلت له أنا بدفع المقسوم عشان تشترون بركة، وبسوي نخوة لأم البنين سلام الله ولقضاء حاجة. فقال لي ما تناسب يعني ليلة وفاة النبي وكذا. قلت له لا صحيح، لكن أنا أبغى أنتخب أم البنين الليلة لقضاء حاجة. فاتفقنا على النخوة. الله يرحم الشاعر الجليل حسين عبد الله رحمة الله عليه، القصيدة اللي تقول على أم البنين أن خاشي أم الأربعة حني عليه. نعم أحسنت. فطبعا شلنا النخوة في الليل وتجاوب ودعاء. طلعت رحت البيت الساعة 5 الفجر. اتصلت علي زوجتي من المستشفى، قالت لي ما جيتني، اللي في حالة يرثى لها. هي للآن تقول أنا شلون اتصلت عليك ما أدري. طبعا سألت المستشفى، قالوا هي طلبت الجوال من الدكاترة وحافظة رقمك، وكتبنا الرقم وكلمتك. والحمد لله ببركات أم البنين طلعوها من العناية، وظلت يوم ثاني ويوم ثالث نزلناها إلى الأحساء، والحمد لله ولحد الآن بصحة وعافية. وهذه من بركات أم البنين صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. ختامها مسك لأم البنين. ومرة ثانية نفس القضية، كان عندنا هني بالحسا مرة كان عندها وصل الدم، نسبة الدم إلى 4.5. ووضع خطير. وهي عندها انزيمات في الدم، يعني مو أي دم تقبله بسبب الانزيمات الموجودة. فظلت تقريبا في العناية فترة طويلة، مستشفى يحاولون يدورون دم مني. آخر شيء كان عندنا دكتور، رحت لنا وقلت له شو الحل؟ قال لي الحل والله ما كنا لاقين الحل. كل ما حاول طرشنا الرياض، طرشنا الدمام، طرشنا، نبي نحصل دم للمريضة. أنا فصيلة نادرة يعني. فصيلة نادرة. طلعت من المستشفى، رجعت البيت، صليت ركعتين، قريت الفاتحة لأم البنين، نذرت لأم البنين ذبيحة. في اليوم الثاني ارتفع الدم إلى 7.5. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله، وهذه بصحة وعافية. بيتين لأم البنين سلام الله عليه نختم بها. أنا أم البنين الفاجد الحيل أنا الفاجد العباس وحسين. أنا الفاجد العباس وحسين. يمي
دفنهم دمهم غسلهم والتم صاير الجبنوب زينب مشت للشام يا زينب مشت للشام يا معلوم نادت انا وين اللي يوديني على حسين على حسين واشوفه وانظر قبره يمني واشوفه وانظر قبره